ليك في ال terrain زياد، انت بالنسبة مئوية كبيرة الشارع الرياضي يقولوا انه زياد كان وراء استقدام المدرب سامي طرابلسي. ما تقوليش لا زياد، نعرفك صريح. صريح. عاد يعرف عادل. زياد، ما كملش سؤالي زياد. انت اخترت مدرب او ساهمت في اختيار مدرب، مع كل احتراماتنا ليه، 3 ولا 4 سنين ماهوش يدرب، خارج الخدمة من سنين. وتعرف الكورة كيما الطب كيما التعليم، اللي ما يمارسش كل يوم يضيع. كيما السياقه، comme la conduite. كيف. باهي، الطب فيه بروتوكول، التعليم فيه حوايج جديده، الكورة زاد فيها خويا update، اللي ما يتبعش كل يوم وما يجربش يكون خارج الخدمه. فهمك. لانه انت تتحمل مسؤولية اختيارك ولا زياد؟ شوف، راهو اجا نقول لك après coup، راهو الكلام ساهل. اني راني تربيتي وكيفاش عشت وكيفاش لعبت الكورة وكيفاش نخمم حتى في الحومه واني صغير، راني après coup راني ما نتكلمش، ما نجمش نتكلم باش نقول لك اني راهو ما اخترتوش ولا كان choix مش الاول ولا كانوا جماعية ولا كذا. كان ال choix الرابع. ال choix الرابع، ال choix الرابع. انا خذيت على عاتقي، هو il était le quatrième choix. اما بعيد على الكوره. يعني بالنسبة لي راهو من l'entraîneur ال choix était fait. علاش كي استني هو في المطار قال لي كان c'était à refaire باش نقول له مالا نهرب، نقول له لا راهو خايب وما حقنيش. اني لا، مستحيل، اني je suis solidaire من دقيقه. لكن التصريح هذا زياد اثار ردود افعال غاضبه من الجمهور الرياضي. donc هنا يا اما اي معناها pour faire plaisir l'entraîneur ولا الشعب التونسي تحكي الحقيقة هنا. لا، انا عندي groupe. معناها انت تعاود بالحق، تنجم تعاود مع عادي. لا يا عادل، عندي groupe، عندي groupe. لا، كل ظروف وظروفها، لكن parce que ça y est، le mal est fait عادل. ماهوش اني كي باش نمسحها في l'entraîneur ولا باش نقول راهو هو كذا، معناها اني باش نرضي روحي ولا باش نرضي. لا، ما يلزمش هكاك. لازم يكون واحد كما في الخسارة كما في الربح يكون فرحان وكذا ويكون كبير. زاد لازم تعرف تخسر، لازم تكون يعني عندك كرامة وعندك كلمة وتعرف تخسر. لكن تقيم زاد وتسمي الاشياء باسمائها. التقييم موجود، هاو التقييم. يعني عندي هذا الكل وهذا الكل باش نعطيه اني لل bureau fédéral، وكل نهار نحكي معاهم، وهما le bureau وهما اللي اصحاب معناها الكلمة الاخرانية وكل شيء. اني عندي التقييم نتاعي de A jusqu'à Z باش نعطيه لهم، فماش حتى كلام. لكن قدام ال groupe اني ما نحلش ال groupe، ما نحلش ال groupe. وانا عندي جوارات باش نتعامل معاهم في المستقبل، يعني ما نجمش نجي معناها نكون معاهم هما في وسط ال groupe معناها بوجه ومن بعد نخرج نقول كلام اخر، بعد يقول لك هذا c'est pas quelqu'un de sérieux، c'est pas quelqu'un de sérieux، ما نجموش نعملوا عليه، هذا انسان كذاب، ماهوش انسان جدي. معناها يولي حتى اسرار وحتى باش يحكي معك ما نجمش يحكي معك، ما يعطيكش confiance. ولهذا il faut être correct كيما من الاول كيما في الاخر، كيما في الربح كيما في الخساره. التقييم لازم يصير. التقييم قلت لك انا عندي un dossier كامل باش نعطيه مكتوب فيه كل الملاحظات نتاعي، و c'est à eux de prendre les décisions اللي يراوها صالحه. Il faut être professionnel عادل.